بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. هذا هو المقطع الثالث من هذه السلسلة، وهو حول أو بعنوان العبودية في الولايات المتحدة. بدأ الاعتماد على العبيد في المستعمرات الإنجليزية في أمريكا الشمالية، والتي ستصبح خلال أقل من قرنين دولة قائمة بذاتها وهي الولايات المتحدة. بدأ الاعتماد على العبيد في هذه المستعمرات منذ تأسيس المستوطنة الأولى، وهي جيمس تاون، كما أسلفنا في مقطع سابق. في العقود التالية ظهرت مستعمرات جديدة ونمت سكانيا بتشجيع المهاجرين الأوروبيين وبجلب العبيد من إفريقيا. نمت سكانيا بطريقتين: بالهجرة من أوروبا وبجلب الأفارقة من إفريقيا بشكل متوازي. ويذكر أن قسم كبير من العبيد كانوا مسلمين وتم تنصيرهم قسريا. فأسس الإنجليز العديد من المستعمرات، وكان من بينها المستعمرات الجنوبية التي كان اقتصادها يقوم على زراعات مثل القطن والتبغ وقصب السكر، التي تطلبت مساحات واسعة وبالتالي عمالة بأعداد كبيرة، فزاد الاعتماد على العبيد أكثر وأكثر. أما المستعمرات الشمالية فلم يتطلب اقتصادها طبيعة الزراعة فيها على العبيد، فلم يكن أهلها يؤيدون جلب العبيد أو يميلون إلى جلب العبيد، فنشأت نزعة معادية للاستعباد، وهذه النزعة قويت بعد الاستقلال، أي بعد 1776 ميلادي. ومع ذلك وبعد الاستقلال أقر الدستور الجديد العبودية، دستور الولايات المتحدة في بدايته أقر العبودية، ولغايات الضرائب والتمثيل اعتبر العبد على أنه 3 أخماس شخص. ومع بداية الثورة الصناعية وزيادة الطلب على القطن الأمريكي زادت الحاجة في الجنوب لمزيد من العبيد. وعلى الرغم من أن الكونغرس الأمريكي حرم جلب العبيد من الخارج، فقد كان عدد العبيد يقدر ب4 ملايين شخص، نصفهم كان يعمل في مزارع القطن وشكلوا ثلث سكان الجنوب. كان هؤلاء العبيد محرومين من حرية الحركة والاختيار ومن التعليم، وكانوا يعاملوا كسلع يباعوا ويشتروا. وكان لهذه المعاملة القاسية ردود فعل، فحدثت ثورات في سنوات 1800 و1822 و1831، وتم طبعا إجهاضها والسيطرة عليها جميعا. هذه الثورات جعلت سكان الجنوب البيض يتمسكون أكثر وأكثر بنظام العبودية ويشددون الخناق على العبيد، وبالعكس في الشمال نشأت حركة أو ازدادت الحركة قوة لتحرير العبيد، ترأسها زنوج محررون، زنوج أحرار أو أفارقة أحرار بالأحرار، ومؤيدون بيض. طبعا كلمة زنوج في اللغة العربية لا ينبغي أن تفهم بالمعنى السلبي كما تفهم كلمة نيجر في أمريكا المستخدمة حاليا. فكلمة زنوج هي نسبة إلى مدينة أفريقية عرفت في العصور القديمة اسمها مدينة الزنج، فلا يقصد بها الإساءة نهائيا. في هذه الفترة نشرت رواية بعنوان كوخ العم توم، والتي عالجت قضية العبيد وألقت الأضواء على معاناتهم، وكان لها أثرها في لفت النظر إلى هذه المعاناة. الحركة التي تشكلت في الشمال كانت تساعد العبيد على الهرب من الجنوب إلى الشمال، وكان لها نشاطا ملحوظا بشكل خاص في ثلاثينات القرن ال19. ونتج عن ذلك أن تعمقت الفجوة بين الشمال والجنوب، تعمقت توجهات نمط تفكير. وعلى الجانب الآخر من الأطلسي في بريطانيا نشأت معارضة للعبودية كذلك. نجم عن نشاطها أن صدر قانون يحرم تجارة العبيد في العام 1880 كما ذكرنا ذلك في مقطع سابق. وعلى الرغم من تحريم تجارة العبيد فإنها استمرت بنفس الزخم خلال القرن ال19، وكانت آخر سفينة عبرت المحيط كانت في سنة 1867 وتوجهت إلى كوبا. وبعد ذلك توقفت عمليات نقل العبيد، ولكن توقف جلب العبيد من أفريقيا، ولكن توقف جلب العبيد من أفريقيا لم يكن لحل مشكلة العبودية، لأن العبيد لم يتم تحريرهم،
وأن الأبناء يتم استعبادهم بشكل تلقائي، فاستمرت المعاناة. انتهى هذا المقطع. شكرا لكم، يعطيكم العافية.